حسبي الله ونعم الوكيل. كفاية من كتر حسبنتك على الناس، في ناس بيوتها خربت بالفعل. وانت زعلان ليه لما بحتسب؟ انا راجل متوكل على الله وباخد حقي بالله. فحسب الله ونعم الوكيل في كل من أذانا، وكل من تسبب في خراب بيوتنا، وكل من قال علينا اللي مش فينا. حزب الله ونعم الوكيل في كل من أذانا. انت زعلان ليه؟ بنقول حزب الله ونعم الوكيل في كل من أذانا، ولابد في يوم من الأيام ينقلب السحر على الساحر، واللي مسلط واللي أذاه. زعلان ليه؟ ما انت لازم تسامح عشان ربنا يسامحك. أسامح شيء طبيعي اللي انا اسامح، بس ازاي اسامح ناس احنا اخبرناهم اللي هم اذينا، وهم مستمرين في اذيتنا عمدا؟ يعني انت اخبرتهم اللي هم اذينك وهم مستمرين في اذيتك عمدا؟ فقول لي بقى، تقول لي اسامح؟ ما انا شيء طبيعي اللي انا اسامح عشان ربنا يسامحني ويسامحنا. لكن ازاي اسامح بقى ناس هم مستمرين في اذيتنا عمدا؟ فحتى ان كنت عارفهم او مش عارفهم، فانا بقول حزب الله ونعم الوكيل. لما بقوم من الصبح يا سيدي بفتح الباب بقول: يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم يا اللي رازق الغني والفقير، ارزقنا برزق حلال. وتوكلت عليك يا رب، فانت مستكتر عليا ابقى متوكل على الله، وحزب الله ونعم الوكيل في كل من اذانا.